تسارع التقلبات المناخية واتساع رقعة المخاطر المرتبطة بالفيضانات فرضت على عديد الدول الاعتماد على مقاربات استباقية لتفادي الخسائر الفادحة جراء وقوع الكوارث. وكون الجزائر ليست بغنى عن هذه المخاطر، دعا الخبراء إلى ضرورة تبني استراتيجية جديدة مبنية على الإنذار المبكر وبناء مدن ذكية مستدامة للحد من حجم الكوارث. الإنذار المبكر، لابد من تنظيف المجاري، لابد من إعادة توسيع المجاري، لابد من إدخال ثقافة الفضاءات الخضراء داخل المدينة، بحيرات داخل المدينة. لماذا؟ لأن المياه التي تأتي تقتل الناس لابد من أخذها لكي تساعد في معيشة الناس، بل بالعكس، يعني تكون تقتل الناس، نديوها نوصلوها نديروا مجاري اصطناعية تؤدي إلى بحيرات اصطناعية، والبحيرات الاصطناعية تغذي المياه التي يشربها الناس، ثم تعود المياه من الأمطار تغذي البحيرات. هناك يعني حلقة لابد من خلقها داخل المدن. إشراك المواطنين في المقاربات العلمية للحد من مخاطر الفيضانات يرى فيه المختصون أحد الحلول لاستشراف الخطر قبل وقوعه. السكان لما يكونوا محضرين أنفسهم واللي واقعين يسكنوا في مناطق معرضة، نعطيهم مثلا، بيسور نكونوهم وكل شيء، ولكن نعطيهم مثلا بعض التوجيهات. مثلا يقيسوا المياه، هما نفسهم يقيسوا المياه، عندهم لوحة يقيسوا فيها المياه. لما تكون المياه وصلت للمنطقة الصفراء عندهم إجراءات يقوموا بها، لما توصل للمنطقة البرتقالية عندهم إجراءات يقوموا بها، لما يكون حمراء قبل ما يجيهم الإنذار هم يعرفوا باللي كاين خطر أحمر، والخطر الأحمر لازم ليفاكيواسيون، نقل الممتلكات ونقل الإنسان قبل أن تقع الكارثة. يبقى التعاون بين المؤسسات عبر ترسيخ التخطيط الاستباقي والوعي المجتمعي حجر الأساس للحد من آثار الفيضانات وتحقيق تنمية حضارية أكثر أمانا واستدامة.